الانسان والحمار هما الكائنات الوحيدة في الطبيعة اللي كتخدم النهار كامل باش تقدر تعيش. حتى الحمار لولا وجود الانسان ما تنسيش غادي تلقاه كيضرب ديك التماره والكرفي النهار كامل. انا ما عرفتش شكون الحمار في هاد القصة هادي كاملة. حنا كنحسو براسنا ما بين اذكى المخلوقات، ولكن حنا في الحقيقة هما اطلق كائن على وجه الارض، لانه كاع الكائنات عايشه بحرية تامة ومستمتعه بالحياة من جميع الجوانب بلا ضغوط ولا هم يحزنون. فيه الجوع كيخرج يطلب على ما ياكل ويرجع يرتاح، لو بغى يشبع الغريزة ديالو كيمشي يطلب على شي انثى. الذكر البشري خصو ينوض على النبوري باش يخدم 10 سوايع على الاقل باش يقدر يخلص المعيشة ديالو، ولا بغى يمارس حياته الطبيعية خصو ما هي وما لونها. شحال من مرة كنبقى نتخيل راسي كون غير كنت شي طائر عايش الحرية وطاير في السما، كتاكل من الطبيعة فابور وكلشي ديال الله، تكتب المكتوب وتودع هاد الحياة في صمت.